Korea. Its survivors have told the BBC they are More people fell, and then I lost my friend. 쓰러진 시민들에게 하고 저희가 였고요. In South Korea's Itaewon district. Tragedy. 51 people. Some couldn't breathe. اليوم الاسود ولا النهار الكحل اللي كان في كوريا الجنوبيه. اليوم غنعاود لكم القصة ديال ذاك النهار الكحل اللي كنا حنا فيه. من بعد 3 سنين ديال الجائحة ديال كورونا، كان العالم كامل عطشان باش يخرج ويسافر ويتلاقاو مع الاصدقاء وتكونوا بزاف ديال التجمعات. وفي هاد ال3 سنين هذه ما كانت حتى شي تجمعات ولا هالوين ولا شي حاجة غتكون هنايا في كوريا. 2022 كانت القضية شوية ترخفات وبقى بنادم تيخرج وتيمشيو في اي بلاصه. وكما كتعرفوا، هنايا في كوريا هالوين كيبقاو يلبسوا فيه شي كوستيمات وكيلبسوا شي لباس وداك الشيء، كاين واحد الاجواء في شكال. ولكن 3 سنين ما كان فيها حتى شي حاجه. في 2022 في شهر 11 غادي يكون هالوين اللي من بعد 3 سنين حتى شي واحد ما حضرش الهالوين. وانتم عارفين بنادم كيجي من بزاف دول العالم اللي غادي يحضروا الهالوين هنايا في كوريا. انا ندير مع واحد الدري صاحبي مغربي، قلت لي اجي حنا نتفرجوا في هذا هالوين هذا، 3 سنين ما تلاقيناش، 3 سنين ما فوجناش، اجيو عندي. ومع العلم انا كنت ساكن في ايتيوان في سول، هما غادي يجيو عندي، غايجيو من الجنوب وغادي يجي عندي. وكانت واحد البنت ساكنة تما قريبه وغنتلاقاو وغادي نمشيو في الليل. انا درت معاهم تقريبا مع ديك ال5 خاصهم يكونوا عندي، تعطلوا. كنصوني ليهم وكيقولوا لي راه الدنيا عامرة بزاف ديال البشر، كاين بزاف ديال البشر لدرجة انهم باش يخرجوا من station ديال ال subway حتى لبرا ساعه، هو جالس ساعه. تخيل معايا، ملي قال لي هادشي ما تيقتوش. انا قلت وقع قال لي بالعاني راه هكا باش زعما يتعطل عليا ولا. تعطلوا، وصلوا عندي حتى شي ديك ال7 ولا ما عرفتش شي ال8 هكا. قلت لهم شوفوا، صافي غادي نتعشاو، هذيك ال10 هكاك ال11 هكاك نخرجوا، تما فين كيكون القضية عمرات والناس جاو وكل شنو لاباس وداك الشيء. من بعد تعشينا وحنا نخرجوا مع ديك ال11 تقريبا. خرجنا وبقينا غاديين، كيبان لنا واحد الجو ديال شي افلام، يعني l'ambulance داك الشيء. وانا شنو طاح لي في بالي؟ قلت راكم عارفين راه كوريا وداك الشيء تيجيبوا l'ambulance، كيجيبوا pompiers والبوليس باش يحميو المكان. واحد اللقطة حتى كيبان لي كيديروا لهم التنفس الاصطناعي وبنادم مفرش في الارض. وقلت او واش هادشي داخل في الهالوين؟ حيت ما بان لي بنادم تيغوت ما والو. مع العلم الخوت، في ديك الوقيته كلشي تيكون سكران، كلشي تيكون سكران، واحد الروينه نايضه. انا كيسحب ليا شي عرض ولا شي فيلم، ما تيقش. انا عمري في حياتي حضرت بحال هاد الشيء هذا. واحد الساعة طاح لي بزاف ديال التفكير في راسي، قلت ياك ما تسكروا بزاف هادو، ياك ما كلاو شي تسمم، ياك ما كلاو شي حاجة هادو، خلينا نمشيو نشوفوا. ما كيخليوناش البوليس. ما بغيت غنفهم واش كيفاش كلشي كانوا كيديروا ليه، كيفاش كيما شفتوا، الدري ما كان فاهم والو، قال لي شنو واقع، ياك مع بنادم سخفان ولا شي حاجه. حبسوا علينا الطريق من تما كاينه، هبطنا لتحت واحد البلاصة لتحت، بقينا جالسين كنتصور، حيت ايتيوان الناس اللي عارفين في كوريا كاينه الفوق وكاينه لتحت. هذيك الجهة اللي لتحت فيها les restos، فيها البلاصة ديال الماكله. هبطنا لتما، كاينه الاكثريه ديال الناس كاين كيسحابش ليهم راه كاينه الموت، راه الناس ماتت تما. كاين كلشي كيتصور، كلشي ضاحك، كلشي فرحان، كل واحد وشنو لاباس وهذاك الشيء. واحد اللحظة الخوت، الناس ولاو تيعيطوا لينا من بلايص اخرين، الناس ولاو تيعيطوا لينا تيقولوا لنا راك في الاخبار، راه عندكم الروينه، واش انت كاين في الهالوين؟ تنقولوا لهم اه راه حنا كاينين في. قال لك راه الناس ماتت بزاف، راه ماتوا شي 20 واحد. هاد الساعة عارفين حنا مات 20 واحد. هذا صاحبي داوش هلال. كيبان لي انا القهاوي هنايا، فهمتي؟ احنا ندوزو نطلعوا من الجهة الاخرى. بقاو فيا صاحبي، بقى دابا جينا نشطو، قال لك 20 واحد مات اصاحبي. اخيب حاجة هي بنادم كيجي ينشط كيصدق مات. Oui. وفي هذه اللقطة هذه قلنا نطلعوا نشوفوا شنو كاين، شنو واقع تما. اخوان، مني طلعنا لديك البلاصة فين كاين الناس تما 200، واحد المنظر تخلعنا. انا صراحة تخلعت، عمري في حياتي شفت بنادم هكا مستفينو وكيلوحوا عليه ديك الميكا. صافي، ملي كيلوحوا عليه ديك الميكا يعني راه بنادم مات. هذوك الناس راه ميتين، هذوك الناس، وا ما يمكنش. هذا هو البوليس وقال غيحيدونا من هنا. انا ما سحبش ليا هادشي كاين. هذيك الساعة بقينا كنسولو، كنقول لهم كيفاش ماتوا، شنو وقع لهم. اخوان، كيفاش ماتوا؟ غادي نقول لكم دابا كيفاش ماتوا. واحد البلاصة كاينه حدا في ايطيوان، كاين واحد l'hôtel سميتو هامilton كاين هنايا، وكاين واحد الزنيقه صغيره. هاد الزنيقه هادي غتكون فيها 2 مترو. هذيك البلاصة كيتجمعوا فيها ال foreigners بزاف والكوريين. هذيك الزنيقه اللي كنت الاخر كيكون فيها واحد الصف. علاش هاد الصف؟ كاين واحد البلايص تما، واحد الكلوبات كيدخلوا يشطحوا فيهم، داكشي عليهم الزحام، وعارفين ديما الكوريين تيديروا الصف. بقاو دايرين الصف هنايا والصف من الجهة الاخرى، كاين واحد الحانوت كاين لتحت، ايمارت كاين لتحت، وكانت هذيك البلاصة هوده، هذيك البلاصة هوده، وكاين الزحام لدرجة بنادم ملاصق مع واحد هكا هكا. وهذيك البلاصة مني كاين فيها الزحام وكاينه حدره بحال هكا، طاح بنادم. هذوك كاين اللي جاي من هنا واللي جاي من هنا وطاح. بقاو هذوك اللي ملي كيدفعوا بحال هكا، ملي كيدفعوا هذوك الناس اللي كانوا في هذيك البلاصة كان عليهم واحد الزحام وجلسوا تما تخنقوا. النار اللي ماتوا تما هما البنات، وكانوا تما حتى ال foreigners. تخيل معايا بنادم جاي ضارب على الرام ديال الطريق والحلم ديالو انه يجي لكوريا ويتفرج في هالوين ويموت تما كاينه في هذيك البلاصه. كان واحد المنظر ما تبغيش تشوفه ولا تبغي تكون في هذيك البلاصه. صراحة كنا بغينا نصوروا وندوزوا وقيته زوينه، ولكن صدقات المشكل هذا وقع هنايا دابا، ماتوا بزاف ديال الناس، ولكن هادو ما مسوقينش. هانتوما كلشي بنادم عادي. اما الفوق حدا station، حدا ال subway، بنادم راه مستفين وتما كلشي ميت. اكثرية ديال بنادم ميت، يقدر تكون اكثر من 20، يقدر تكون اكثر من 20، حيت بدنا هكاك وداروا l'ambulance درقوا، ما خلاوش بنادم، البوليس ما خلاوش بنادم يصور. المهم غادي تشوفوا هذا الشيء اللي كاين هنا. واخا الصراحة انا تازمت، كنت غنمشي لديك البلاصه، ساعة تعطلت انا والدري، تعطلت ما مشيناش ديك البلاصه. وكلطف من الله هذاك الشيء معاش بدا مع ديك 9، 8:30، 9 بدا ديك الزحام، 10 بدا. هذيك الوقيته حنايا ما خرجناش. وواحد القضيه، انا كنمشي لديك البلاصة بعد الاكثرية كنتلاقى مع الدراري في ديك البلاصه. سبحان الله، كنتلاقى مع ديك الدراري في ديك البلاصه. الاكثرية كتقول لي فين نتلاقاو، تيقول لك تلاقاو تما في هذيك البلاصه. سبحان الله، تخيل معايا جلست انا واحد الدقيقة تصدمت، بقيت كنقول للدري تخيل معايا راه كنا غنمشيو حنا لذيك البلاصه. ونزيدكم، واحد ديك البنت المغربية اللي كانت معانا كانت بغات تمشي لشي صونه تما ولا تقلب على شي، ما عرفتش، كانت كتقلب، بغات تمشي تدوش تما ولا ما عرفت شنو، ومشات لذاك البلاصة وصيفطات لي message. كنا واحد الصونه كاينه في هذيك l'hôtel، ومشات لديك البلاصة وقالت لي راه فيها الموت الزحام. قالت لي باش خرجت من هذيك الزحام، قالت لي راه ما نعرف شنو. ما تيقتاش حيت كان ديك الوقيته يلاه جات لكوريا، ما تيقتاش، قلت واقيلا غا شي زحام كجا هاد الزحام هذا الزحام غريب اللي كيكون هنايا وكيبقاو بزاف. حبسوا كاع الدنيا هنايا دابا، كيفرقوا الناس. ناط لهم روينه هنا ديال بصح، الروينه ديال بصح، شي مات لهم مباشره تما عاد حاطينهم تيشوفوا العائلات ديالهم، وكاين اللي كيديو ينقضوا اللي ميتين كيخليهم. وبنادم هنا سكران، يعني حتى واحد ما بالوعي ديالو. ما كيفرقوا في الناس باش يمشيو بحالهم، كيخليو حتى واحد يلقى. من بعد الخوت صافي تفرقات الدنيا ورجعنا لدارنا وكنشوفوا الاخبار وداك الشيء، عاد كنشوفوا داك الشيء ب les détails اللي تصور بالكاميرات و les vidéos اللي في التيك توك. داك الشيء ماتوا تقريبا 100 وكدا و50 واحد وشي 100 وكدا و90 واحد، كاين اللي تهرس، كاين اللي ما شنو وقع ليه. القصة اللي اثرات فيا بزاف هي واحد المراة كانت كتعاود، هي نص نص ماشي كوريه، نص نص. هاد المراة هذه كان عندها مسكينه جوج ولاد وما خلاتهمش يخرجوا. تخيلوا ما خلاتهمش يخرجوا، خلاوها تنعسات وشنو، حلوا الباب ومشاو. فهاديك الليلة مسكينه، في هذيك الليلة حسات شي حاجه، فاقت حلات ولا ما عرفت، شافت التليفون، شافت الروينه، ناضت ما لقاتش ولادها. لسوء حظ ماتوا ليها وليداتها بجوج مسكينه. عرفتي تخيل معايا يموتوا لك جوج ولاد، وعاد الناس اللي ماتوا ليهم ولادهم، عرفتي واحد المنظر عمرو غيتنسى للكوريين، عمر هادشي هاد ال plan هذا عمرو غيتنسى ليهم ساكن، عمرها تنسى لاي واحد مشى ليه شي صاحبو ولا شي واحد مشى ليه في ديك الزحام، في داك المشكل اللي كان وقع. حيت بنادم مسكين تخيل معايا تموت بالزحام، يعني تبريسيتي هكا بالزحام، يعني واحد الموتة. الله يحفظنا ويحفظ جميع المسلمين ودوك الناس اللي ماتوا مساكن تا هما الله يرحمهم. وكانت تقريبا شي 25 دولة، يعني 25 عائلة مسكينة. تخيل معايا جاو من داك البلاد، جاو يشوفوا ولدهم، جا مسكين يسافر يدور يشوف يبدل الجو، صدق مسكين ميت في الدولة وكتاب ليه مسكين يموت هنا. وتا حنايا شو سبحان الله بقى عمرنا طويل والحمد لله على هاد، الحمد لله حيت بقينا حيين. ديما ملي كيجي هالوين كنتفكر دابا في شنو وقع هنا في كوريا. مني دابا داز شي بزاف ديال بزاف، شحال دابا داز 3 سنين على هاد ال plan، 3 سنين والصرف، 3 سنين دازت عليه. الهالوين دابا البوليس باش ما يطيحوش في نفس المشكل كيفرقوا الناس اللي غاديين هكا كيمشيو هكا، ما كاينش اللي كيرجع، واللي راجع من هكا ما كاينش اللي يمشي. المهم تنظم، ونطلبوا الله عمرها ما توقع شي كارثة بحال هذه وتنجي جميع الشباب. وهذا مكان وتهلا.